السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جنيوان الحلوين، يا رب تكونوا بخير. النهاردة إن شاء الله هناخد قصة جميلة جدا. اسمها ايه القصة دي؟ تعالوا نشوف اسمها ايه. اسمها فرح تحب الحيوانات. من اسم القصة كده بتتكلم عن بنت اسمها فرح. تعالوا نشوف بقى القصة الجميلة بتاعتنا. يلا بينا. شايفين أول صورة عندنا صورة بنت، أهو في صورة البنت دي اللي اسمها إيه؟ اسمها فرح. تعالوا نقرأ بقى اللي تحت الصورة. قالت قالت فرح: أنا أحب الأسد. قالت فرح: أنا أحب الأسد. فرح قالت إن هي بتحب الأسد. طيب تعالوا نشوف الصورة التانية. صورة ايه؟ صورة ولد، صح؟ تعالوا نشوف الولد ده اسمه ايه. يلا. قال حسن. قال حسن، الولد اسمه حسن. تمام. قال حسن: أنا أحب الأسد أيضا. قال حسن: أنا أحب الأسد أيضا. طيب لو أخدنا بالنا لما جت فرح اتكلمت ايه؟ جه جنبها كلمة قالت. قالت بتيجي مع المؤنث، عشان كده لما جت فرح ايه؟ قالت فرح. قلنا قالت فرح. طب ولما جه حسن قلنا ايه؟ قال حسن، عشان قال دي بتيجي مع المذكر. برافو عليكم. تعالوا نشوف بعد كده. تعالوا نقرأ برضو اهي صورة فرح وجنبها صورة دب. تعالوا نقرأ اللي تحت الصورة. قالت فرح: أنا أحب الدب. قالت فرح: أنا أحب الدب. إيه؟ قالت فرح إن هي بتحب الدب. تعالوا نشوف بقى حسن. تعالوا نشوف الصورة اللي فيها حسن جنبيه برضو صورة دب. تعالوا نشوف هيقول إيه. قال حسن: أنا أحب الدب أيضا. حسن قال إيه؟ إن هو كمان بيحب الدب. تمام. تعالوا نشوف بعد كده صورة ايه. تعالوا نشوف، شايفين صورة فرح جنبها صورة ايه؟ صورة قرد. تعالوا نشوف الكلام اللي تحت الصورة نقرأه مع بعض. قالت فرح: أنا أحب القرد. قالت فرح: أنا أحب القرد. تمام. ان هي ايه؟ عبرت عن نفسها وقالت ان هي بتحب القرد. تعالوا نشوف الصورة التانية. صورة مين ده؟ صورة حسن. صورة حسن وجنبيه صورة ايه؟ صورة قرد. تعالوا نقرأ الكلام اللي تحت الصورة. قال حسن: أنا أحب القرد أيضا. حسن قال إن هو كمان بيحب القرد. تعالوا نشوف الصورة اللي بعد كده. تعالوا نشوف دي صورة فرح. فرح بتعمل ايه في الصورة دي؟ بترسم ايه؟ بترسم دب. تعالوا نقرأ الكلام اللي تحت الصورة. قالت فرح: أنا أحب رسم الدب. عبرت عن نفسها وفرح قالت ايه؟ قالت ان هي بتحب ترسم الدب. تعالوا نشوف الصورة اللي فيها الحسن. بيعمل ايه حسن؟ بيرسم برضو دب. تعالوا نشوف الكلام اللي تحت الصورة. يلا بينا. قال حسن: أنا أيضا أحب رسم الدب. قال ايه؟ قال ان هو كمان بيحب ايه؟ يرسم دب. طيب طب تعالوا نشوف كده ونرجع مع بعض. مين الاشخاص اللي موجودين في القصة بتاعتنا؟ بنت وولد. البنت دي اسمها فرح والولد اسمه حسن. تمام. طيب تعالوا نشوف كده نفتكر مع بعض. فرح قالت ان هي بتحب ايه من الحيوانات؟
أول حيوان قالت عليه إن هي بتحبه الأسد، وكمان حسن قال إن هو كمان بيحب الأسد. طيب تعالوا نشوف تاني، نفتكر كده تاني حيوان فرح قالت عليه. فرح قالت إن هي بتحب الدب، وكمان حسن قال إن هو كمان بيحب الدب. تالت حيوان فرح قالت عنه كان القرد، وحسن كمان قال إن هو بيحب القرد. طب لما فرح بتحب ترسم إيه؟ بتحب ترسم الدب، وحسن كمان لما بيجي يرسم بيحب يرسم هو كمان الدب. تمام، تعالوا نشوف بقى قرائية القصة بتاعتنا الجميلة اللي هي قصة فرح تحب الحيوانات. عندنا سؤال، رتب الكلمات الآتية لتكون جملة مفيدة. هيجيب لي كلمات متلخبطة واحنا هنعمل ايه؟ هنرتبها. أول حاجة عندي مديني ايه؟ أنا القرد قالت أحب فرحه. تعالوا نفكر كده وهنرتبها ازاي. تمام، أول كلمة عندي هتنزل كلمة قالت. قالت دي زي ما قلنا كده بتيجي مع المذكر ولا المؤنث؟ بتيجي مع المؤنث. شطورين، يبقى قالت هتيجي بعدها مين؟ قالت فرحه. قالت فرحه ايه؟ أنا أحب القرد. تعالوا نشوف بقى هما نرتبها اهو. قالت فرحه أنا أحب القرد. شطورين، تعالوا نشوف تاني الجملة عندنا المفروض هنرتبها. تعالوا نقرأ الكلمات. الدب أنا رسمة أحب. هنرتبها ازاي؟ اه أول كلمة عندي هتنزل أنا. أنا أنا إيه؟ أنا أحب رسمة دب. برافو. يبقى دلوقتي لما نيجي نرتب الجملة ويبقى شكلها جميل وتبقى جملة مفيدة هتبقى إيه؟ أنا أحب رسمة دب. تعالوا نشوف تالت جملة عندنا المفروض هنرتبها. تعالوا نقرأ الكلمات. حسن الأسد أنا قال أيضا أحب. هنرتبها ازاي؟ أول كلمة عندي هتنزل كلمة قال. قال دي نفتكر كده بتيجي مع المذكر ولا المؤنث؟ بتيجي مع المذكر، فقال دي هتنزل بعدها هيجي مين؟ حسن، عشان حسن هو ايه؟ مذكر. يبقى قال حسن. قال حسن ايه؟ أنا أحب الأسد أيضا. صح، أنا أحب الأسد أيضا. يبقى إيه؟ حسن قال إن هو كمان بيحب الأسد. وبكده جونيور 1 نكون خلصنا قصتنا النهاردة، وبإذن الله أشوفكم على خير في قصة جديدة. مع السلامة.